السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كان عمار بن ياسر رضي الله عنه من أوائل صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وأخلصهم، وكان والده ياسر ينحدر من العائلة القحطانية، كان موطنهم الأصلي هو اليمن. كان أبوه ياسر بن عامر قد أتى إلى مكة مع أخويه الحارث ومالك من اليمن يبحثون عن أخ لهم، فرجع أخواه الحارث ومالك وأقام ياسر بمكة، وحالف أبا حذيفة المخزومي، فزوجه أبو حذيفة بجاريته سمية، فولدت له عمار. لم يزل عمار وأبوه وأمه مع أبي حذيفة إلى أن مات أبو حذيفة وجاء الإسلام، فأسلم ياسر وسمية وعمار وأخوه عبد الله بن ياسر. يقول عمار بن ياسر رضي الله عنه: لقيت صهيب بن سنان رضي الله عنه عن باب دار الأرقم ورسول الله فيها، فقلت له: ماذا تريد؟ فأجابني: ماذا تريد أنت؟ قلت له: أريد أن أدخل على محمد صلى الله عليه وسلم فأسمع ما يقول. قال: وأنا أريد ذلك. فدخلنا على رسول الله فعرض علينا الإسلام، فأسلمنا، ثم مكثنا على ذلك حتى أمسينا، ثم خرجنا من دار الأرقم ونحن مستخفيان، فكان إسلامهما بعد 37 رجلا. وهناك رواية في صحيح البخاري أن عمار بن ياسر قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا 5 أعبد وامرأتان وأبو بكر. يتحدث المصلح الموعود رضي الله عنه عن هؤلاء الصحابة الأوائل فيقول: لقد وفق الله تعالى لخدمة الإسلام أناسا كانوا من الأسر العريقة، وأيضا أناسا كانوا من الفقراء البسطاء، فكان علي وحمزة وعمر وعثمان رضي الله عنهم من أسر عريقة جدا، بينما كان زيد وبلال وسمرة وخباب وصهيب وعامر وعمار
وأبو فكيهة رضي الله عنهم من الطبقة الدنيا. إذن فقد اختير خدام القرآن من كبار القوم ومن صغارهم أيضا. وقال حضرته رضي الله عنه أيضا: وكانت سمية رضي الله عنها من الإماء المسلمات، وكان أبو جهل يؤذيها أذى شديدا لترتد عن الإسلام، ولكنها ظلت متمسكة بإيمانها، فطعنها أبو جهل في فرجها وهو في ثورة الغضب فاستشهدت. أما عمار وكان ابنا لسمية هذه رضي الله عنهما، فكانوا يلقونه على الرمال المحرقة ويعذبونه أشد التعذيب. عن عروة بن الزبير قال: كان عمار بن ياسر من المستضعفين الذين يعذبون بمكة ليرجع عن دينه. قال محمد بن عمر: والمستضعفون قوم لا عشائر لهم بمكة، وليست لهم منع ولا قوة، فكانت قريش تعذبهم في الرمضاء بأنصاف النهار ليرجعوا عن دينهم. ويقول عمر بن الحكم: كان عمار بن ياسر وسهيب وأبو فكيهة يعذبون حتى لا يدرون ما يقولون، والأعداء يضطرونهم إلى أن يقولوا ما هو ليس بحق. وقال محمد بن كعب القرظي: أخبرني من رأى عمار بن ياسر متجردا في سراويل قال: فنظرت إلى ظهره فيه حبط كثير، فقلت: ما هذا؟ قال: هذا مما كانت تعذبني به قريش في رمضاء مكة. وقال عمرو بن ميمون: أحرق المشركون عمار بن ياسر بالنار. قال: فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يمر به ويمر يده على رأسه فيقول: يا نار كوني بردا وسلاما على عمار كما كنت على إبراهيم. ثم هناك رواية أخرى عن عثمان بن عفان قال: أقبلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم آخذا بيدي نتمشى بالبطحاء حتى أتى على أبي عمار وأم عمار وعمار، وكانوا يعذبون، فقال أبو عمار: يا رسول الله الدهر هكذا. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: اصبر. ثم قال: اللهم اغفر لآل ياسر وقد فعلت، أي أن الله تعالى قد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأنه غفر لهم نتيجة تحملهم أوضاع العذاب التي كانوا يمرون بها. وفي رواية: مر النبي صلى الله عليه وسلم على آل عمار وهم يعذبون فقال: اصبروا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. روى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كان أول من أظهر إسلامه 7: رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمار وأمه سمية وصهيب وبلال والمقداد. فأما رسول الله صلى الله عليه وسلم فمنعه الله بعمه أبي طالب، وأما أبو بكر فمنعه الله بقومه. يمكن أن يكون قد حدث خطأ ما في العدد المذكور في بعض الروايات، لأنه قد ورد قبل قليل أنه عند إسلام عمار كان 30 نفرا من قبلوا الإسلام. على أي حال، بحسب رواية عبد الله بن مسعود كان هذا هو عدد الذين قد أسلموا إلى ذلك الحين، ولعلهم كانوا قد ظهروا للناس أكثر، أو كانوا يواجهون التعذيب أكثر.
يقول عبد الله بن مسعود: وأما أبو بكر فمنعه الله بقومه، وأما سائرهم فأخذهم المشركون وألبسوهم أدراع الحديد وصهروهم في الشمس، فما منهم من أحد إلا وقد وأتاهم على ما أرادوا إلا بلالا، فإنه هانت عليه نفسه في الله وهان على قومه، فأخذوه فأعطوه الولدان، فجعلوا يطوفون به في شعاب مكة وهو يقول: أحد أحد. وقد قاس عمار من العذاب أقصاه، أخذوا يغطونه في الماء، أي يدخلون رأسه في الماء ويضربونه إلى جانب صنوف أخرى من التعذيب. هذا مثله كمثل تعذيب يعذب به الناس معارضيهم، أو تعذب بعض الحكومات أيضا المجرمين به. على أي حال كان يعذب تعذيبا شديدا. وقد جاء في رواية: أتى عمار رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يبكي، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يمسح عينيه وقال: إن عادوا لك فعد لهم بما قلت. لقد ذكر ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه هذه الأحداث في كتابه سيرة خاتم النبيين في ضوء الروايات بهذا الشأن، فقال: كان بنو مخزوم يعذبون عمارا وأباه ياسرا ووالدته سمية التي كانت من قبل أمة لهم، تعذيبا ترتعد لهوله الفرائض. ذات مرة كانت فئة من هؤلاء المسلمين المخلصين معرضين لتعذيب جسدي، ومر بهم النبي صلى الله عليه وسلم صدفة فرآهم وقال: صبرا يا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. مات ياسر رضي الله عنه نتيجة التعذيب. أما السيدة العجوز سمية فقد طعنها أبو جهل دون هولة بحربة حتى نفذت من جسمها ووصلت إلى فرجها، فلفظت هذه السيدة البريئة أنفاسها في الحال. وبعدها لم يبقى على قيد الحياة إلا عمار رضي الله عنه، فعذبوه أيضا تعذيبا شديدا وآذوه إيذاء شديدا، وقالوا له: سنظل نعذبكم ما لم تكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم. فتفوه عمار ببعض الكلمات الغير اللائقة مضطرا فتركوه. فجاء عمار إلى النبي صلى الله عليه وسلم فورا وبدأ يبكي حتى أجهز بالبكاء، فسأله النبي صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك يا عمار؟ قال: يا رسول الله، قد آذاني الظالمون كثيرا حتى قلت بحقك كلمات غير مناسبة مضطرا. فقال صلى الله عليه وسلم: كيف تجد قلبك؟ قال: إن قلبي مؤمن كما كان وأحب الله ورسوله. فقال صلى الله عليه وسلم: لا بأس إذن، فقد غفر الله تقصيرك. لقد أورد المسيح الموعود عليه السلام في كتابه ينبوع المعرفة بعض العبارات من كتاب ألفه هندوسي اسمه بركاش ديوجي حول سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، فنصح عليه السلام أفراد جماعته حين ذاك أن يشتروا هذا الكتاب ويقرؤوه، فهو تأليف شخص غير مسلم.
ثم أورد بعض العبارات منه تلخيصا فقال: كان صلى الله عليه وسلم يتحمل كيفما اتفق له كل ما كان يصب عليه من المظالم، ولكن قلبه كان ينخلع على مصائب أصحابه ويضطرب بشدة. كانت جبال المصائب تصب على المؤمنين والمساكين، كان الكفار يذهبون بهم إلى الصحراء ويلقونهم على رمال حارقة بعد أن ينزعوا عنهم ملابسهم، وكانوا يضعون الحجارة على صدورهم، فكانوا يضطربون في لهيب الحر حتى تخرج ألسنتهم من وطأة الثقل على صدورهم، وقد زهقت أرواح الحديد منهم نتيجة هذا التعذيب. كان من هؤلاء المظلومين شخص اسمه عمار، الذي يجب أن نسميه حضرة عمار، لما أبداه من الصبر والجلد على المظالم. كان الكفار يربطون يديه وقدميه ويلقونه على أرض ساخنة ذات حجارة ويأمرونه أن يشتم محمدا. وعومل أبوه العجوز أيضا المعاملة نفسها. إن زوجته المظلومة التي كان اسمها سمية لم تطق مشاهدة تلك المظالم، وتفوهت بكلمات الاستغاثة. عندها نزع اللباس عن جسم تلك السيدة المؤمنة والبريئة التي كان يظلم زوجها وابنها الشاب أمام عينيها، وأوذيت بكل وقاحة إيذاء شديدا يخجل المرء من بيانه، حتى لفظت تلك المؤمنة أنفاسها مضطربة اضطرابا شديدا نتيجة هذا التعذيب. هذا ملخص أورده المسيح الموعود عليه السلام من كتاب لهندوسي ألفه حول سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام. قال سفيان عن أبيه: أول من اتخذ في بيته مسجدا يصلي فيه عمار، ولما هاجر عمار بن ياسر من مكة إلى المدينة نزل على مبشر بن عبد المنذر. آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين عمار بن ياسر وحذيفة بن اليمان، وأقطع رسول الله صلى الله عليه وسلم عمار بن ياسر موضع داره. قال عطاء بن رباح: إن أبا سلمى وأم سلمى هاجرا إلى المدينة، ولما كان عمار حليفهما فذهب معهما. كان عمار بن ياسر أخا لأم سلمة من الرضاعة. عن عكرمة أن عبد الله بن العباس قال له ولابنه علي: انطلق إلى أبي سعيد الخدري واسمع من حديثه. قال: فانطلقنا فإذا هو في حائط له، فلما رآنا أخذ رداءه فجاء فقعد فأنشأ يحدثنا حتى أتى على ذكر بناء المسجد. قال: كنا نحمل لبنة وعمار بن ياسر يحمل لبنتين. قال: فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل ينفض التراب عنه ويقول: ويح عمار تقتله الفئة الباغية، يدعوهم إلى الجنة ويدعونه إلى النار. قال: فجعل عمار يقول: أعوذ بالرحمن من الفتن. وعن عبد الله بن أبي الهذيل قال: لما بنى رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجده جعل القوم
يحملون، وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يحمل هو وعمار، فجعل عمار يرتجز ويقول: نحن المسلمون نبتني المساجد، وجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المساجد. كان سيدنا عمار مريضا قبل ذلك، قال البعض: ليموتن عمار اليوم لأنه يعمل كثيرا، فهو عوفي من المرض حاليا ويعاني ضعفا شديدا. فعند سماع ذلك أسقط النبي صلى الله عليه وسلم اللبنات من يد عمار وطلب منه أن يستريح، فكانوا لا يريدون حتى في الضعف الشديد أن يبقوا محرومين من الخدمة. تقول السيدة أم سلمة: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن عمار سوف تقتله الفئة الباغية. لقد شارك سيدنا عمار بن ياسر النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر وأحد والخندق وسائر الغزوات، كما كان مشاركا في بيعة الرضوان، وهي البيعة التي أخذها النبي صلى الله عليه وسلم من الصحابة عند الحديبية. فكان النبي صلى الله عليه وسلم بعث سيدنا عثمان رضي الله عنه سفيرا له للتفاوض مع أهل مكة، فأمسكوه، وشاع في المسلمين أن الكفار قتلوا سيدنا عثمان، فجمع النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين تحت شجرة السمر وقال لهم: اليوم أريد أن آخذ منكم عهدا أنه لن يولى أحدكم دبره، وأنه سيخسر حياته ولن يبرح هذا المكان. يقال إن الصحابة عند سماع هذا الإعلان بدأوا يتساقطون من أجل البيعة أو العهد، وأثناء البيعة وضع النبي صلى الله عليه وسلم يده اليسرى على يمناه وقال: هذه يد عثمان، لأنه لو كان هنا لما تأخر. باختصار، تبين لاحقا أن الخبر كان زائفا، إذ عاد سيدنا عثمان رضي الله عنه، فحينئذ كان المسلمون قد بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم وعاهدوه أنهم سيموتون ولن يتخلفوا، وسوف يأخذون ثأر عثمان حتما، إذ قد قتلت قريش سفيرهم. عن الحكم بن عتيبة قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أول زيارة لها وقت الضحى، فقال عمار بن ياسر: ما لرسول الله صلى الله عليه وسلم بد من أجعل له مكانا إذا استيقظ من قائلته استظل فيه وصلى فيه. فجمع عمار حجارة فسوى مسجد قباء، فهو أول مسجد بني، وعمار من بناه. عن عبد الله بن عمرو قال: رأيت عمار بن ياسر يوم اليمامة على صخرة وقد أشرف يصيح: يا معشر المسلمين، أمن الجنة تفرون، أنا عمار بن ياسر، هلموا إلي. وأنا أنظر إلى أذنه قد قطعت، فهي تدبدبت وهو يقاتل أشد القتال. وعن طارق بن شهاب قال: قال رجل من بني تميم لعمار: أيها الأجدع؟ فقال عمار: خير أذني سببته، أي الأذن الذي قطعت أثناء القتال في سبيل الله، فأنت تطعنني فيها لكنها خير أذني. عن خالد بن الوليد قال: كان بيني وبين عمار كلام، فأغلظت له في القول، فانطلق عمار يشكوني إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فجئته وهو يشكوني إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فجعلت أغلظ له، والنبي صلى الله عليه وسلم ساكت لا يتكلم. فبكى عمار وقال: يا رسول الله، ألا تراه؟ فرفع النبي صلى الله عليه وسلم رأسه وقال: من عاد عمارا عاداه الله،
ومن أبغض عمارا أبغضه الله. فخرجت فما كان شيء أحب إلي من رضا عمار فلقيته واعتذرت إليه. وتفصيل ذلك موجود في موضع آخر. فعن الأشتر قال: سمعت خالد بن الوليد يقول: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم في سرية وكان عمار يرافقني فيها، فأصبنا أهل بيت قد كانوا وحدوا، فقال عمار: قد احتجز هؤلاء من بتوحيدهم، فلم ألتفت إلى قول عمار وعاملتهم معاملتي تجاه الآخرين. فقال لي عمار: أما أنا فسوف أخبر بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم في اللقاء. ثم حين قابل عمار رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم أطلعه على ذلك كله، ولما رأى صلى الله عليه وسلم لم ينتصر مني أي لزم الصوت قام وعيناه تدمعان. فطلبني النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا خالد لا تسب عمارا، فإنه من يسب عمار يسبه الله، ومن يبغض عمارا يبغضه الله، ومن يسفه عمارا يسفهه الله. وعن علي رضي الله عنه قال: استأذن عمار على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ائذنوا لي مرحبا بالطيب المطيب، هذا هو الشرف الذي أعطاه النبي صلى الله عليه وسلم له. وعن عائشة رضي الله عنها أن عمارا رضي الله عنها كان خير في أمرين اختار أكثرهما رشدا وهدى. وعن عمر بن شرحبيل رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن عمار ملئ إيمانا إلى مشاشه، أي هو غارق في الإيمان، وكان عمار ممن أعاذهم الله من الشيطان. عن إبراهيم عن علقمة قال: حين قدمت إلى الشام قال لي الناس: كان أبو الدرداء يقول: أولم يكن فيكم الذي أجير من الشيطان على لسان النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: يعني عمار. لما أجمع رسول الله صلى الله عليه وسلم المسير إلى مكة فأخفى هذه المهمة، مع أن الصحابة كانوا يعدون لهذه المهمة، ولكن لم يكن معلنا أن الهدف هو مكة. ففي هذه المناسبة كتب أحد صحابة بدر وهو حاطب ابن أبي بلتعة ببساطته وسذاجته كتابا إلى قريش، وأرسله مع امرأة وافدة من مكة يخبرهم بما يتم من إعدادات للهجوم على مكة. وحين ذهبت تلك المرأة أخبر الله تعالى رسوله بذلك وحيا، فبعث النبي صلى الله عليه وسلم حضرة علي رضي الله عنه مع 3 رجال من بينهم عمار بن ياسر رضي الله عنه لتعقب تلك المرأة وأخذ الكتاب منها. قال الخليفة الأول المسيح الموعود رضي الله عنه في ذكر هذا الحادث: كانت امرأة تدعى سارة، وكانت تسكن في مكة وتعيش تحت رعاية بني هاشم. جاءت إلى المدينة في الأيام التي استعد فيها النبي صلى الله عليه وسلم للخروج من أجل فتح مكة، فسألها النبي صلى الله عليه وسلم: هل فررت من مكة مسلمة؟ فقالت: لا، لم آتي مسلمة، بل إنني محتاجة، ولأن أسرتك تراعيني دوما، لذا أتيت إليك لأحصل على بعض المساعدة المالية. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بعض الناس فأعطوها ملابس ونقودا وغيرها، فرجعت إلى بلدها. وحين خرجت للعودة أعطاها حاطب الذي كان من أصحاب بدر 10 دراهم، وقال: أعطيك رسالة لتبلغيها لأهل مكة. فقبلت وأخذت الرسالة، وفي تلك الرسالة أخبر حاطب أهل مكة
أن النبي صلى الله عليه وسلم يريد الخروج على مكة فاحذروا. ولم تلبث تلك المرأة أن خرجت من المدينة حتى تلقى النبي صلى الله عليه وسلم الخبر وحيا بأن المرأة ذهبت برسالة، فأمر عليا رضي الله عنه وعمار رضي الله عنهما مع بعض الأصحاب الآخرين ليأخذوا منها الرسالة ويضربوها إن لم تعطها، فأدركوها وهي في طريقها فأنكرت وحلفت على أنه ليست لديها أي رسالة، فجرد علي رضي الله عنه سيفه وقال: ما أخبرنا كذبا، لأن الخبر جاء بالوحي، فلا بد أن تكون الرسالة معك. فحلت قرون رأسها واستخرجت الرسالة منها خوفا من السيف. وحين جاءت الرسالة وتبين أنها من حاطب، دعي حاطب وسأله النبي صلى الله عليه وسلم: ما حملك على هذا؟ فقال: أما والله إني لمؤمن بالله ورسوله ما غيرت ولا بدلت، ولكن ذلك لأنه لا حامي وعائل لقبائلي في مكة، فأحببت أن أتخذ عندهم يدا يحمون بها قرابتي. فأراد عمر رضي الله عنه أن يقتله سماع هذا الكلام، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم منعه من ذلك وقال: إن الله أبدى رضاه على أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. فكان هذا الخطأ بجهالة ولم يكن بنية الإساءة إلى المسلمين. ولا حضرة عمر رضي الله عنه عمار بن ياسر رضي الله عنه على الكوفة، وبعث بكتاب إلى أهل الكوفة جاء فيه: أما بعد، فإني بعثت إليكم عمار بن ياسر أميرا، وابن مسعود معلما ووزيرا، وقد جعلت ابن مسعود على بيت مالكم، وإنهما لمن النجباء من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم من أهل بدر، فاسمعوا لهما وأطيعوا واقتدوا بهما. وقد آثرتكم بابن أم عبد الله بن مسعود على نفسه، وبعثت عثمان بن حنيف على السواد، وهي منطقة من العراق سميت بالسواد لخضرتها ونضرتها. ثم عزل عمر رضي الله عنه عمار بن ياسر رضي الله عنه بسبب شكاوي أهل الكوفة. مرة سئل عمر رضي الله عنه فيما بعد عمار بن ياسر رضي الله عنه: هل ساءك عزلي إياك؟ فقال: ما دمت سألتني فأقول إنني كرهت يوم وليتني أيضا، ولكن حين وليت قبلت ذلك طاعة، وكرهت أيضا حين عزلتني. صحيح أنه كره ذلك، ولكنه لم يشكو، بل أطاع طاعة كاملة حتى عند العزل، ولم يقل شيئا إلا حين سأله عمر رضي الله عنه بنفسه، فبين ما كان في قلبه بصدق. حين أثار المنافقون والطغاة الفتنة في المدينة ضد حضرة عثمان رضي الله عنه، انخدع عمار بن ياسر أيضا ووقع في شراكهم بسبب بساطته، ولكنه عمليا لم يشارك معهم في شيء. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه عن ذلك: كان في المدينة 3 أشخاص من أشياع المفسدين، أحدهم محمد بن أبي بكر الذي يقول عنه المؤرخون إن الناس كانوا يحترموه نظرا إلى مكانة أبيه رضي الله عنه، فكان يظن أن لشخصه أهمية، وإلا فما كانت له مكانة تذكر في الدنيا، كما أنه لم يحظ بصحبة النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يحصل بعد ذلك أيضا على تعليم الدين بصفة ملحوظة.
وكان قد ولد في أيام حجة الوداع، وكان طفلا رضيعا عند وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، وكان قد بلغ من العمر 4 سنوات فقط حين توفي سيدنا أبو بكر رضي الله عنه، فلم يقدر له أن ينال تربية على يد ذلك الإنسان العظيم. والشخص الثاني هو محمد بن أبي حذيفة الذي لم يكن من الصحابة. قتل أبوه يوم اليمامة، فتكفل به عثمان رضي الله عنه، فتربى عنده منذ صغره. وحين تولى عثمان الخلافة طلب منه ابن أبي حذيفة منصبا، ولكنه رفض ذلك، فاستأذنه ليخرج من المدينة، فأذن له، فذهب محمد بن أبي حذيفة إلى مصر، وشرع يحرض الناس على عثمان رضي الله عنه مع عبد الله بن سبأ وأشياعه. وحين خرج المصريون على المدينة رافقهم محمد بن أبي حذيفة إلى مكان، ثم رجع، فلم يكن موجودا في المدينة حين أثيرت الفتنة فيها. والشخص الثالث كان عمار بن ياسر الذي كان من الصحابة، والسبب في انخداعه بتحايل المفسدين كان عائدا إلى عدم إلمامه بأمور السياسة، كما وضح المصلح الموعودي رضي الله عنه. فقال: لما بعثه سيدنا عثمان رضي الله عنه إلى مصر لفحص أحوال واليها ورفع تقريره عنه، استقبله عبد الله بن سبأ الذي سعى لإغرائه ضد والي مصر. كان هذا الوالي في أيام كفره عدوا لدودا للرسول صلى الله عليه وسلم، وكان قد أسلم بعد فتح مكة، ولذلك لم يلبث عمار أن وقع في فخ عبد الله بن سبأ وأصحابه، أي أن والي مصر كان معاديا للنبي صلى الله عليه وسلم في الماضي. لذلك لما تكلم عبد الله بن سبأ وأصحابه ضد هذا الوالي وضد سيدنا عمر رضي الله عنه، انخدع عمار بكلامهم، وظن أن هذا الوالي ربما لم يدخل الإسلام بقلبه حتى اليوم، وأنه يتصرف تصرفات خاطئة. على أي حال، نجح معارضو الخلافة في جعل عمار يسيء الظن بوالي مصر، ثم بسيدنا عثمان رضي الله عنه أيضا. ومع ذلك لم يشارك عمار رضي الله عنه في أي من أعمال التمرد ضد سيدنا عثمان. كان موجودا في المدينة عند هجوم أعداء الخلافة عليها، لكنه ظل جالسا في بيته صامتا، ولم يشارك مع المتمردين في الفتنة، كما لم يتصدى لهم أيضا. فتقصيره أنه لم يتصدى للمتمردين ولم يمنعهم من الفساد رغم وجوده في المدينة، إلا أنه لم ينضم إليهم ولم يشارك معهم في أي من أعمال الفتنة، فهو بريء من هذه المفسدة تماما. أما في عهد سيدنا علي رضي الله عنه، فظل عمار مع علي رضي الله عنهما، وشارك معه في حرب الجمل وحرب صفين. روى أبو عبد الرحمن السلمي أن عمار كان مع علي رضي الله عنهما في معركة صفين، وقال: رأيت عمار بن ياسر حيثما توجه في المعركة كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبعونه، فكأنه علم لهم. وروى عبد الله بن السلمي وقال: رأيت عمار بن ياسر في معركة صفين،
ومعركة صفين هي الحرب التي دارت بين سيدنا علي والأمير معاوية الذي كان والي الشام، وهو شيخ كبير، وكان حنطي اللون، وكان بيده رمح، وكانت يده ترتعش وهو يقول: والذي نفسي بيده لقد شاركت بهذا الرمح في 3 غزوات مع النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه هي الحرب الرابعة، والله لو ضربونا حتى يبلغوا بنا سعفات هجرة لعلمت أن أنا على الحق وأنهم على الباطل. وروى أبو البختري أن عمار بن ياسر قال يوم صفين: ائتوني باللبن، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لي: هذه آخر شربة تشربها من الدنيا. فأتى به فشربه، ثم تقدم فقاتل حتى قتل. وقال عمار يوم صفين: الجنة تحت السيوف البارقة، الظمآن قد يرد الماء المأمور، وذا اليوم ألقي الأحبة محمدا وحزبه. وروى عبد الرحمن بن أبزي عن أبيه عن عمار بن ياسر أنه قال وهو يسير إلى صفين على شط الفرات: اللهم لو أعلم أنه أرضى لك عني أن أرمي بنفسي من هذا الجبل فأتردى فأسقط ففعلت ذلك، ولو أعلم أنه أرضى لك عني أن أوقد نارا عظيمة فأقع فيها فعلت. اللهم لو أعلم أنه أرضى لك عني أن ألقي نفسي في الماء فأغرق نفسي فعلت، فإني لا أقاتل إلا أريد وجهك، وأنا أرجو ألا تخيبني، وأنا أريد وجهك. وكان الذي قتل عمار بن ياسر أبو غادي المزني طعنه برمح فسقط، فلما وقع أكب عليه رجل آخر فاختز رأسه، فأقبلا يختصمان فيه، كلاهما يقول: أنا قتلته. وكان عمرو بن العاص رضي الله عنه قد انضم إلى حزب معاوية لسوء فهم حصل منه، ولكن كان فيه صلاح ظهر في تلك المناسبة، حيث قال: والله إن تختصمان إلا في النار. فسمعها منه معاوية، فلما انصرف الرجلان قال معاوية لعمرو بن العاص: ما رأيت مثلما صنعت، قوم بذلوا أنفسهم دوننا تقول لهما إنكما تختصمان في النار. فقال عمرو وهو والله ذاك: والله إنك لا تعلمه، ولوددت أنني مت قبل هذا ب20 سنة، أي لم أرى هذه الأمور ولم نتحارب هكذا. قتل عمار رضي الله عنه بصفين مع علي بن أبي طالب رضي الله عنه سنة 37 الهجرية، وهو ابن 93 سنة، ودفن هناك، وفي رواية وهو ابن 91. وروي يحيى بن عباس أنه لما استشهد عمار بن ياسر قال: ادفنوني في ثياب هذه لأنني سأطلب ثأري، فدفنه علي رضي الله عنه في ثيابه. وروى أبو إسحاق
صلى علي رضي الله عنه على عمار بن ياسر وهاشم بن عتبة، فوضع جثة عمار قريبا منه وبعدها جثة هاشم، وكبر عليهما 6 أو 7. فهؤلاء هم الصحابة الذين حاربوا دفاعا عن الحق وأزهقوا نفوسهم في سبيل الحق، رفع الله درجاتهم، آمين. قد بقيت عندي واقعات وروايات أخرى عنهم سوف أذكرها فيما بعد إن شاء الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.